الله الرحمن الرحيم. السعال الديكي من الأمراض الشديدة وفي نفس الوقت سريعة العدوى. والسبب في التسمية دي إن الكحة بيبقى ليها صوت شبه كده صياح الديك أو صوت الديك. وده من الأمراض اللي بيعتبر إلى حد كبير من أمراض الأطفال، إنما ممكن أي حد وفي أي سن يصاب بيه. السبب في المرض ده نوع من البكتيريا اللي بتخش الرئة والجهاز التنفسي وتفرز السموم بتاعتها، واللي هتعمل بعد كده التهاب وورم وتضخم في المجاري والمسالك الهوائية. طريقة انتقال العدوى من واحد مصاب لواحد سليم بيبقى عن طريق الكحة أو العطس، يعني بطريقة مباشرة أو بطرق غير مباشرة، بمعنى أن المصاب يعطس أو يكح ويحط إيده على بقه أو مناخيره اللي بتتملي بعد كده بالبكتيريا. ولو حط إيده بعد كده على أي سطح أو سلم مثلا على واحد سليم وخد البكتيريا دي وحط إيده التانية على بقه أو مناخيره هياخد العدوى على طول. ولو فرض ان اي فرد من افراد الاسره عنده السعال الديكي، غالبا لازم كل اللي في البيت هياخدوا العدوى منه، خاصه بقى الرضع والاطفال او اي حد يكون عنده امراض خاصه بالجهاز التنفسي والرئه. الصوت اللي احنا سمعناه ده هو صوت الكحة العنيفة والصوت المميز كمان بتاع السعال الديكي. وده ليه؟ لأن دي المشكلة الكبيرة الحقيقة في المرض ده، إن لو حد دخل جسمه البكتيريا دي مش هتظهر عليه أي أعراض قبل 7 أو 10 أيام، وأحيانا كمان المدة بتطول ل3 أسابيع. يعني الشخص يقدر يعدي غيره من أول ما ياخد المرض ولحد 3 أسابيع كاملة، وبدون ما حد ما يعرف إلا لما تظهر عليه الأعراض. مرض السعال الديكي بياخد او بيبقى على 3 مراحل. المرحله الاولى بتستمر من اسبوع لاسبوعين. الاعراض في المرحله دي بتبقى زيها زي اي نزله برد عاديه، يعني رشح وعطس وسخونه وكحه برضو عاديه جدا. انما مع اخر المرحله دي الكحه بتبقى سعال جاف وبتبقى شديده وعنيفه، ودي بدايه المرحله الثانيه من المرض. الكحة بتبقى عبارة عن نوبات، كل نوبة كحة بتاخد وقتها، والكحة نفسها بتبقى متواصلة وسريعة وعنيفة، لدرجة ان المريض بعد كل نوبة كحة بيشعر بإجهاد وتعب وكأنه كان بيجري بسرعة ولمسافات طويلة. المرحلة القاسية دي بتاخد من أسبوع لأسبوعين، مع زيادة في عدد نوبات الكحة وتكرارها ووقتها. المرحلة التانية بتعتبر أصعب وأخطر مراحل المرض. المريض بعد نوبة الكحة بيحاول ياخد نفس، بيبقى محتاج هواء. التنفس بيبقى عميق وسريع، ومع كل زفير هيطلع الصوت العالي الحاد المميز بتاع المرض. نوبات الكحة في المرحلة التانية بتكتر بالليل وأثناء النوم، وممكن عدد النوبات يوصل ل 15 أو 24 نوبة كحة خلال ال 24 ساعة. اللي بيتأثر قوي زيادة عن اللازم من المرحلة دي الرضع والأطفال بصفة خاصة، لأن مع شدة وعنف الكحة ممكن نلاقي وش وشفايف الطفل بياخدوا اللون الأزرق، وده بسبب عدم وصول أكسجين كفاية للمخ. انما اي حد في اي سن ممكن يتاثر قوي بسبب المضاعفات بتاعت الكحه الشديده دي، يعني ممكن يحصل كسور في الضلوع او نزيف من الانف او انفجار لبعض الاوعيه الدمويه في الوش او العين، او ان المسائل تتطور لابعد من الكحه بقى، بمعنى ان الكحه تقلب لالتهاب رئوي، وده في حد ذاته اخطر بكتير جدا من السعال الديكي والكحه بتاعته. عموما المضاعفات مع الاطفال والرضع بصفه خاصه بتبقى كل اللي احنا قلنا عليه اللي فات دوت، بالاضافه الى تشنجات او خلل في وظائف المخ او ربو شعبي او جفاف او فقدان لحاسه السمع او سوء تغذيه. وعلى اي حال المرحله الثانيه دي بتستمر من اسبوع لحد 6 اسابيع، واحيانا بتطول لمده 10 اسابيع كامله. بعد كده بتيجي المرحله الثالثه، ودي مرحله الشفاء او النقاهه، وبيحصل تحسن في الحاله بصوره تدريجيه. المرحله دي ممكن تاخد من اسبوعين ل3 اسابيع. في واقع الامر المرحله الثانيه خطيره بكل المقاييس، سواء بالنسبه للاعراض بتاعتها او المضاعفات اللي بتحصل بسبب شده وعنف الكحه. انما المرحله الاولى بتعتبر مرحله خداع، لان الاعراض بتاعتها اعراض نزله برد عاديه، يعني يا اما المريض يهتم بالعلاج يا اما يطنش من اساسه. يبقى النصيحة في الحالة دي إن أي حد يبتدي يكح كحة عادية إنه يتعالج فورا بمضادات حيوية مناسبة للحالة دي. المضاد الحيوي هيقلل من حدة وعنف الكحة، وهيقلل أو من فرصة انتقال البكتيريا من شخص مصاب لكل اللي حواليه. والأفضل في نفس الوقت إن كل اللي حوالين المريض ياخدوا المضادات الحيوية المناسبة.
لاننا لحد دلوقتي مش عارفين هل هي دي كحه عاديه ولا هي مبادئ اعراض السعال الديكي. يعني ايه في الاخر كده؟ الاحتياط واجب. اثناء الاصابه بالسعال الديكي بالفعل العلاج هيبقى قوي ومكثف، وممنوع تماما استعمال اي ادويه للسعال الجاف لانها ممكن تخلي الامور اسوأ بكتير. المريض هنا بيبقى عنده بلغم كتير وتقيل انما ناشف، وده سبب من اسباب السعال المتواصل. يبقى الافضل ان احنا نستعمل ادويه تداوي بالبلغم ده وتطرده من الجسم، بالاضافه الى سوائل دافيه او سخنه كتير تتشرب على مدار اليوم، يعني حتى لو بمعنى يعني كوبايه كل ساعه. وافضل سؤال ممكن تكون بكل بساطه شوربه الفراخ او شوربه لحمه، حتى لو مفيش مش مهم، ممكن او ناخد كوبايه ميه دافيه كل ساعه. بالنسبه بقى للوقايه من السعال الديكي بتبقى عباره عن المصل بتاعه، واللي غالبا بيبقى معاه مصل الدفتريا والتيتانوس في نفس الوقت. الاطفال الرضع اللي هم تحت 6 شهور ما بياخدوش المصل ده، وده مكمن الخطوره لو حصل لهم عدوى. وحتى اللي بياخدوا مصل السعال الديكي قوته وتأثيره، يعني قوة وتأثير المصل ده وبالتالي الفاعلية بتاعته بتقل بالتدريج وشبه بتنتهي بعد 5 أو 10 سنين. إنما على أي حال لو حد خد المصل وبعد كده جاله السعال الديكي هتبقى الأعراض أقل وأخف بدرجة كبيرة. بالنسبة لأي حامل لو ما كانتش خدت المصل المفروض إنها بتاخد المصل في ال3 شهور الأخيرة من الحمل أو بعد الولادة مباشرة، وده هيخلي الأجسام المضادة تتنقل للرضيع بحيث تعمل عنده مناعة معقولة على الأقل، يعني لحد السن اللي تسمح له إن هو ياخد المصل. يبقى زي ما شفنا العقل يقول إيه؟ يقول إن اللي يكح أو يعطس المفروض إنه يحط وشه بقى في كمه أو في كوعه، أو على الأقل يحط منديل على وشه، والأفضل إنه يلبس كمامة علشان يقلل من انتشار المرض بقدر الإمكان. الكحة والعطس في حقيقة الأمر يعني ممكن ينقلوا عشرات الأمراض البكتيرية والفيروسية، وبعضها بيبقى خطير جدا وبيحتاج علاج مكثف وعلاج طويل الأمد. يبقى في نفس الوقت السليم لازم ياخد باله ويعمل كل اللي يقدر عليه علشان ما ياخدش اي عدوى من اي حد حواليه، ويهتم بالنظافة الشخصية وما يحطش ايده على وشه طالما سلم على حد او مسك اي حاجة الا بعد ما يغسل ايده بالمية والصابون كويس قوي وكذا مرة. المصاب بالسعال الديكي ممكن يعدي على الاقل من 12 ل 15 واحد حواليه، ودول بقى يا ترى هيعدوا كام واحد بعد كده؟ الحقيقة مشكلة كبيرة مش عاوزة كلام. السعال الديكي مش مجرد كحة وخلاص، لا، الحقيقة ده مرض عنيف ومجهد ومرهق، والمضاعفات بتاعته لا يستهان بها أبدا. وكل ده هو اللي بيخلينا نأكد تاني وتالت ورابع على سرعة العلاج بمجرد ظهور أعراض الكحة، وده في حد ذاته هيبقى مفيد للمريض ولكل اللي حواليه، خاصة لو كان فيهم بقى رضع أو أطفال أو واحدة حامل. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.